شو هاد؟ السلام عليكم، شلونكم يا اساطير؟ اليوم شفنا لكم فيديو جديد، شي غريب عم بيصير بلعبة فورتنايت، ما بعرف شو هو. في اصوات وفي شغلات هيك نيازك عم تنزل. اللي حابب يشوف الفيديو let's go. مشاهدة ممتعة، ولا تنسوا ب like تعليق حلو، لا تنسوا ال code item shop زوم 93 93. واللي عنده جواب لهذا الشي يكتب لي بالتعليق. تابعوا الفيديو، مشاهدة ممتعة. شوفوا شو راح يصير. هذا الصوت اللي بيطلع دايما بفورتنايت، شوفوا، شفتوا؟ شوفوا نيزك، نيزك شو. خلينا نشوف شو في بقلبه، خلينا نطلع نشوف شو في بقلبه، خلينا نطلع ونشوف شو في بقلبه. انزل بس. على فكرة اثنين هن مو واحد، هداك هو التاني. خلينا نطلع. شوفوا كأنه ما في شي. بس طب كأنه ما في شي بقلبه. شوفوا ما في شي، ما في شي. يعني شو هاد؟ شو هاد يعني؟ بس هيك. شوفوا بس هيك شي. شو هاد؟ ايه وبعدين شوفوا بس في شي هيك بيتحطم منه. شفتوا شو يعني؟ بس هيك. ايش يعني الغريب؟ ايش يعني هذا الغريب؟ شوفوا، شوف في واحد تاني هنيك، خلينا نروح نشوفه. في واحد تاني كمان نزل، استنى خلينا نشوفه. رح نرجع شوي بالفيديو. شوف النيزك التاني. شوفوا في واحد هون وفي واحد هون. بس ايش يعني هاد؟ شو يعني هاد؟ شو يعني هدول؟ يعني بيصيروا هيك. شوفوا يعني شو يعني هاد؟ حتى ما فيه شي. شوف هذا كمان ما فيه شي زي الهداك. بس شو يعني؟ شو هذا الشي الغريب يعني اللي صار؟ شوفوا حتى هنيك في كمان، يعني مو بس هون، في هون كمان. هاد هون، هون كمان في. شفتوا ايش يعني هيك؟ شوفوا شو صار. بس هاي شو؟ شو يعني؟ خلينا نرجع شوي بالفيديو لورا ونشوف شو يعني هاي كانت. خلينا نرجع نشوف. هاي رجعنا الفيديو، راح نشوف ونشوف راح يصير. هيصير، شوفوا، شفتوا؟ شفتوا؟ ايش هذا الغريب؟ شوفوا في منهم جايين من السما، تمام، وفي منهم هاي جاية هون. بس شو يعني هاي يا أساطير؟ اللي حدا عنده علم يكتب لي بالتعليق عشان ما بعرف بصراحة شو هو. شوف في ثلاث شغلات بنضربهم مع بعض، بس شو هن؟ يعني هاي شوفوا هاي كيف جاية بالأرض، هاي هنيك، هاي هنيك. لحدا اللي عنده علم يكتب لي بالتعليق. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسونا بلايك وتعليق حلو. إن شاء الله بنشوفكم فيديوهات تانية، وهلا بنشوفكم بخير وتضلوا بخير، والسلام عليكم.